حفزان. كنا نظن أن مديرية السدة تختصر على شلال وادي بنا فقط، ولا ندري أن كل زاوية فيها أجمل من الأخرى، حيث تحتوي على شلالات ومناظر طبيعية ومعالم تاريخية تكاد لا تنتهي. رحلة سعيدة. في ساعات الصباح الباكر ونحن متجهون إلى وجهتنا، وبعد أن تخطينا نقيل سمارة توقفنا وفطرنا على أجواء صباحية جميلة مع الشباب. أهلا وسهلا من مكان جديد رائع وأكثر من رائع. من هنا من قاع الحقل، انظروا يا أخوان. توقفنا لأخذ بعض اللقطات مع الشباب على إطلالة مدرجات كتاب، حيث المدرجات بلغ النظر. ومن ثم واصلنا المسير إلى وجهتنا السدة مرورا من كتاب. وعلى طريقنا توجد قرية بيت الشامي في عزلة المرخام، توقفنا دائما من شدة جمالها وبساطها الأخضر. يا أسامة، ايش السر؟ كل ما وصلنا المكان هذا دائما كل ما نمر على هذا المكان توقف وتصور المكان، ايش يستوقفك دائما هذا المكان؟ شوف بنفسك، المكان يستاهل. ايش يا حمزة؟ المكان يستاهل. حيث تجد تفاصيل حياة الريف المبهرة أمامك، بساط أخضر وهو مرعى لأهل المنطقة، والأطفال يرعون فيها بمشهد جميل. تأملوا معي هذا المشهد البديع. كل رحلة إلى السدة وغيرها من هذه المناطق الجميلة دائمة الإبهار. المنطقة هذه أو الطريق هذه دائمة الإبهار وجميلة جدا ورائعة وتستحق الزيارة من الجميع. شوف عزيزي المشاهد، شوف ما أجمل هذا المكان وما أجمل هذا الإطلالة. انظروا إلى الأطفال يلعبون في هذا الوادي. ومن ثم واصلنا المسير ونحن في طريقنا، الطبيعة تحيطك من كل جانب. وعلى طول الطريق تجد سلسلة جبلية تحتضن سائل ووديان، وأهم معلم في طريقك ميزاب الدجان، وقد كان لنا زيارة سابقة له، ستجدون رابط الحلقة في الوصف.
وصولا إلى مشارف مديرية السدة، حيث توجد قرية جميلة اسمها المنضاح تطل على المديرية ومدرجاتها الزراعية تحيط السدة من كل جانب. معلومة مهمة: لا يوجد فنادق في السدة ولا مطاعم كبيرة، يوجد بعض المطاعم الشعبية فقط. حاليا وصلنا إلى مركز مديرية السدة. انظروا هنا في الأسفل مركز مديرية السدة، بعد وادي بنى تماما بقليل. هنا مدينة السدة، هنا المتعة، هنا الإثارة. إن شاء الله تبدأ رحلتنا من الآن بننزل إلى الشلال أو إلى قرية حفزان بالضبط. إحنا رحلتنا من الأساس إلى قرية حفزان، مكان جميل ورائع جدا ومناسب للسباحة. حاليا وصلنا يا إخوان إلى سوق السدة لشراء الغداء وبعض الاحتياجات، ومن ثم ننطلق إلى حفزان إن شاء الله. خليكم معنا. بالنسبة للطريق، تتفرع من الطريق الرئيسي كتاب السدة فتتجه يسارا إلى حفزان، ومن خلال الطريق الإسفلتي وتحديدا من قرية سوادة وصولا إلى قرية نيعان المسقاه، ومن ثم تتفرع من المسقاه طريق حفزان وهو غير إسفلتي ولكنه معبد ومن خلاله يمكنك الوصول إلى القرية. حاليا يا إخوان وصلنا إلى نهاية الطريق السيارات، فالآن وصلنا إلى قرية حفزان والآن بنمشي رجل إلى الأعلى. حمزة ما والله المكان رهيب. شوفوا كيف يا إخوان الآن بنمشي رجل. شوفوا يا اخوان الان نمشي مع هذا السيل. يا سلام على مكان، شوفوا كيف طريقنا واضح تماما، ما شاء الله الشباب قاشدوه. الاجواء جميله جدا. حرفيا يا إخواننا المكان يفوز. كل ما مشينا شوية ننظر إلى هذا الماء الجميل وهذه السائلة. ما شاء الله خلال الشهر الأخير هذا نزلت أمطار شديدة جدا هنا في السدة وفي محافظتين بشكل عام، فعشان كذا تفجرت السدود وتفجرت العيون، فخرج الماء بشكل كبير في جميع المناطق. فالآن نقدر نقول بدأ موسم التصوير من الآن. خليكم معنا. شوفوا يا أخوان هذا المسجد، مسجد صغير يا الله شكله قديم جدا. المسجد هذا يقول لك عمره 400 سنة. شوف يا عزيزي صغير جدا، يعني مثل الغرفة الصغيرة.
الأماكن اللي زرناها كثيرة جدا، ولكن مثل هذا المكان أول مرة نشوفه. ليش؟ بسبب وجود الشلالات على طول الطريق، وثانيا كأنها غابة استوائية، وأيضا الطريق معبدة إلى نص الطريق. إذا سوق السدة الطريق تمام ومن ثم في فريقين، ولكن صراحة أنت بتستمتع ليس بالوصول، وإنما تستمتع في رحلتك إلى الوصول إلى هذا المكان. الطريق كله جميل ورائع، فاستمتع. احنا نقوم نزرع هنا يعني 3 مواسم مش 4 بالسنة. نزرع الشام والبطاط والبصل والطماطس، يعني على مدار السنة، والماء عندنا ما ينقطعش طول السنة. غلطتنا الوحيدة إن ما جينا هذا المكان من زمان. ما زلنا في منتصف الطريق المؤدية إلى المكان، ولكن اسمعوا خرير الماء في الأسفل، تسمع الصوت. الشلالات قوية جدا، تحت في الأسفل في سائلة قوية جدا. طيب السائلة هذه اللي في الأسفل يا إخوان اسمها سيل الرداعي. السيل هذا يا إخوان يجي من عزلة العرافة في الأعلى. شوف عادة هنا يسبحوا أصحاب القريات، أصحاب الأماكن هذه، بس الذي يشتوى البيرة السوداء عادي قدام يطلعوا لها. الذي إحنا بنسيرها. أوكي جميل. طلعنا. حيث يوجد فيها سائلة وسط سلسلة جبلية شاهقة. وصلنا إلى وسط القرية آخر طريق السيارة، ومن ثم واصلنا مشيا على الأقدام، ومشينا على ساقية ماء التي تغذي القرية من المياه الجارية وتسمى ساقية العرش، مرورا من قرية عميقة ومقشر. وحيث تمشي إلى السائلة تجد الساقية من يمينك والسائلة من شمالك بمنظر أشبه بلوحة فنية ربانية. على طول الطريق والسائلة هذه أمامنا هكذا بهذا الشكل الجميل، وتدفق الماء اليوم قوي جدا، والماء أيضا نظيف. طبعا يا إخوان إحنا الآن ذاهبين إلى البيرة السوداء. إيش البيرة السوداء؟ بركة كبيرة جدا جدا للسباحة، تمام؟ طبعا هنا يجوز السباحة في هذا المكان، ولكن هذا منخفض يعني للأطفال الصغار، ولكن هناك مثل المسبح مرتفع جدا وشاهق. يقولون إن الطريق مقطوعة، ولكن إحنا بنحاول إن شاء الله نوصل. على هذه الجبال تنزل الصخور بسبب انه في هنا شلالات، ولكن شلالات بسيطة تنزل من الأعلى. شوفوا صراحة مستمتعين. انتم شايفين اللي انا شايفه. ويوجد شلال صغير يصب في السائلة يسمى المهذرة. ويوجد 2 سيول، سيل الديلاني وهو سيل السدة، وسيل الرداعي الذي ينزل من حفزان. وهذه السيول تجتمع عند قرية شعب الطلب ويصب في النادرة. الضيق منبع سيل الرداعي ثاني أهم رافد لسيل وادي بناء، يمتد من أسفل قرية بيت الأشول حتى قرية حفزان بمسافة ما بين 10 إلى 12 كيلو تقريبا، ويلتقي بسيل وادي بناء عند قرية شعب الطلب بمديرية السدة. سيل الرداعي له العديد من الروافد، أهمها رافد قرية الحقلين وما جاورها. يا سلام حبيبي. مروان شوف، هذا الحين يعتبر أعلى ارتفاع لمنسوب السيل. ايوه يعني في كل سنة بنجي لها بيكون أقل من كذا بكثير. ما شاء الله. اليوم على حطنا وحطت الحمد لله. الحمد لله. جينا وهو مرتفع. حلو. الآن بتشوف عاد قدام إن شاء الله بستمتع. إن شاء الله. يلا. طول الطريق والسائلة هكذا، لون أبيض، ماء نظيف، تدفق عالي. يا سلام. شوف يا عزيزي، لو تلاحظ المكان هذا يختلف بإيش؟ يختلف في لون الأحجار والصخور. تلاحظ أن الصخور في هذا المكان لونها أبيض، عكس جميع المناطق اللي زرناها اللي لونها يكون هكذا أحمر. فالمكان هذا غريب. شوفوا شوف، حاليا وصلنا إلى منتصف الطريق يا أخوان، زي ما شايفين الآن اقتربنا من البيرة السوداء.
واصلنا المسير إلى أن وصلنا إلى منطقة وسط السائلة تسمى البيرة السوداء. وأخيرا وصلنا يا إخوان إلى البيرة السوداء. هنا الهدف الأساسي من رحلتنا اليوم، هنا المكان الجميل، وأخيرا وصلنا. أنتم شايفين جمال المكان؟ تعالوا نوريكم من الأعلى، تعالوا أوريكم من الأعلى كيف يكون، تعالوا يلا. عندما تصل تنبهر من جمال المشهد. وسط جبلين يوجد صخور عملاقة يجري من حولها الماء. استمتع يا عزيزي المتابع، شوف المكان. تصب مياه سيل حفزان من المرتفعات الجبلية الشمالية الشرقية والجنوبية الشرقية، وتحديدا من مدينة ظفار عاصمة حمير. ومن بعدها عدنا إلى الساقية لتناول وجبة الغداء مع أهالي القرية الكرماء. بسم الله بسم الله ما شاء الله، الله يكرمهم أهل القرية هذه. شوفوا كيف ضيفونا، شوفوا مفاجأة، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. ايش يا مروان؟ حفزان، احنا الآن في قرية حفزان. عشنا يوم جميل وتجربة رائعة مع الشباب. أوعدك إذا حبيت تزور قرية حفزان ستعيش أوقات لا تنسى. وعلى صوت خرير الماء انتهت حلقة اليوم، ونشوفكم إن شاء الله في حلقات قادمة. لا تنسى ما تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وأشوفكم على خير، وأنا مروان، السلام.